السلام عليكم، معكم كاسبر، جبتكم مقطع جديد. اليوم شباب عندنا الحلقة الثالثة من سلسلة single player كاسبر كرافت. صراحة سلسلة عجبت الكل، هواي ناس وهواي ناس حبوها. واليوم يا شباب التعليق اللي بناء هذه الحلقة على هذا التعليق اللي طلع لكم على الشاشة، سويت هذه الحلقة بناء على هذا التعليق، لان طلبت كل حلقة يطلع لكم يعني تعليق شخص، كل حلقة يطلع تعليق شخص واقول لكم سويت هذا الشيء بناء على هذا التعليق، وصارت دوخة وكل شيء ما افتهمتوا. okay، اليوم يا شباب راح نبني البيت وراح نبني الحظيرة يا شباب، نبني حظيرة الابقار ان شاء الله، لان هم قالوا هذا الشيء. هسه راح نبدي الحظيرة. فمثل ما تشوفون صدقتوا كذب، البيت بنيته يا شباب، البيت بنيته خلف الكواليس اكيد، لان والله صراحة هواي تعبت عليه البيت. okay، 3 2 1، 3 2 1، 3 2 1. ترى صحيح منه مبين. هذا سويته تقريبا تحوطا للطابق الثاني، اذا تسوي طابق ثاني فخلي نروح منه. و 3 2 1. وايضا ترى هذه الحظيرة الخرافية يا شباب، والله تعبت عليها تعب كلش، تقريبا من عدا تجميع الموارد، من عدا البناء، من عدا الفكرة. هذا الشيء فكرة أخذتها من عندي، أنا من قبل سويتها أكيد، ولو هو فكرة مو ذيك القوية، البيت الرنان شيء أكيد بداية اللعبة فيصير بيت مختلف يا شباب، بيت عادي. فوق هذا السقف مالته مثل ما تشوفون شمعت هذني هواي، شمعت لين كل شوي جايك creeper وفجر روحه عليه يا شباب. والله تعب التعب مو معقول. شوفوا هذا الجبل الرهيب اللي عندي، مو جبل ما ادري شنو هو. okay خلينا نطب البيت، بسم الله. okay بيت رهيب يا شباب، سويت السقف منوع لان يا اخي موارد صعب تجمع من كل شيء نوع واحد، فسويته منوع احلى، لان انا صراحه ما بقى عندي موارد فسويته من هذا يا شباب. تعرفون التعب ولازم يوميا حلقه يوميا حلقه بال single player، فقلت اسوي من كل شيء نوع. سويت الشبابيك من هذا الشيء وهذا الشكل، كتبوا لي اقتراحاتكم غير هذا الشكل او سوي غير شكل. وايضا سويت هذا الباب من هذا اللي يصير بهذا الخشب او هذا على ما اعتقد، اي بهذا يصير، اي يطلع لك هذا الباب. okay باب لونه كلش خرافي. وسويت هذا الارضيه شي مزخرفه وملونه احلى، لان مثل ما قلت لكم الموارد قليله، او انا تعبت وما قدرت اجمع ذيك الموارد الخرافيه والرهيبه حتى اسوي الشيء اللي ببالي، بس والله طلع الشيء كلش رهيب وخرافي. هذا على ما اعتقد راح اغيره، هذا اللون، اسوي اطبقه واجمع موارد واوخر هذا ال cobblestone واخلي كله من هذني واكمل على هذا الشكل. okay، ايش عندنا هسه؟ هذا البيت اللي وريتكم اياه، سويت هذا الشكل من قدام. خليني اوريكم شكله مره ثانيه من خارج، لا خليني اوريكم الحظيره. الحظيره يا شباب هذا ما اعرف ليش كل شوي واحد طالع الصراحه. سويت هذا شلون مال مي او هيك الساقيه مال مي حتى يشربون مي او هيك شيء، بس للشكل لا اكثر ولا اقل. okay هذول بس قولوا لي ليش انه جاي يطلعون، والله ما اعرف ليش جاي يطلعون يا شباب. اكو في شيء ثاني اسوي انه ما يطلعون، ما اعرف، اعتقد انه والله ما ادري لانه هواي فكاثرتهم هواي يا شباب. فمثل ما تشوفون حظيرة شيء كلش رهيب. okay نصعد هسه هذا الجبل، والله ما ادري بعدين استكشفه ونبني فد شيء فوق. قولوا لي شو اسوي. دجاجة، يلا يلا بسم الله، كتكوت كتكوت كتكوت، 3 2 1، كتكوت كتكوت، وينك يا كتكوت؟ والله ماكو كتكوت. okay نكتله نكتله، خلينا نكتله. تعال اعطينا بيضة، شكرا. لا اعطانا دجاجة. okay هواي كتله، كان اكو 5 خرفان هنا، 5 خرفان بيض وكتلة ابقار هواي. صار عندي شي رهيب، بس هنا راح اظل اكاثر بيهم واستفاد منهم هم، اللحم مالتهم. ف okay سويت هذا الشي يا شباب، اتحسب شلون، حتى يصير عندي طابق ثاني هنا فوق بهذا الشكل. okay هنا بقرة، ايوه البقرة. okay لقيت هذه المنطقة بكل صعوبة يا كل صعوبة لقيت هذه المنطقة الحلوة، هواي صفيت من يمهم. تعبت والله، حيل تعبت. اتمنى ما تنسون هذا الشي، ما تنسون تقدرون هذا الشي ب like فقط لا اكثر. okay هسه راح نبدي انه نسوي اشياء وياكم، فاكيد ما يصير. هذا ال name tag لقيته مثل ما قلت لكم بقرية القرويين. okay انت احتاجك وانت احتاجك وانت احتاجك وانت احتاجك. okay شنو ما هذني هيك اخليهن بعدين. okay شنو احتاج هذني بعد؟ chest plate هذا بعدين احتاج هذا. okay اول شي راح اسوي الفراش مالتي هنا بهذا الشكل. تعال احتاج ال slab هذني. okay 1 2 3 4 5، 1 2 3، 3، تمام. 1 2 3 4. Okay، راح افرش بهذا، تمام. Okay، هنا واحد، اثنين، تمام. راح اخلي الفراش مالتي هنا يا شباب. Okay، اعتقد okay، خليني افكر، فكر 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 يا كاسبر، فكر. Okay، لازم احتاج اسوي slab بعد، احتاج اسوي slab بعد، لان هذا slab عدد كلش قليل الصراحة. ف وش خلي اسوي crafting table. Okay، سويت crafting table. ما اعرف ليش كل مرة، مثل ما قلت لكم يا شباب، كل ما اسوي شيء يعطيني achievement، ما اعرف ليش. يعني انا سويت crafting table اكثر من مرة. ف okay، ايش راح اسوي هسه؟ راح اسوي slab بهذا الشكل. لا لا، هذا مو slab، هذا ال slab على ما اعتقد. Okay، راح اسوي بعد slab. اوه، okay، هيك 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 هيك، هالقد هالقد. Okay، خمسة كافيات، هذا العدد كافي. لا والله، احتاج بعد. Okay، او تعال هنا، قد يصير خير يصير. Okay، stack تقريبا كلش كافي وزايد يعني. Okay، اعتقد غلطت غلطة صغيرة يعني. Okay، مو مشكلة. راح يقول واحد، يقول راح ليش ما سويت ال block العادي وتخليها قبل؟ Okay، انا غلطت، مو مشكلة. فراح نخلي ذني على السريع، راح نسويهن. Okay، تمام. Okay، تفلش هذه، صعد هذني، انزل، لا، صعد هذا، انزل هذا. Okay، راح احتاج هذا، اسوي بهذا الشكل يا شباب، اسوي الغطاء الملكي. راح هذا يصير مثل السرير يا شباب، مثل السرير الكبير الكبير يعني. وراح يصير فراش مالت الحلو هنا مال ستيف. صراحة انا قلت لكم skin يا شباب، صايرة خربطة، ما اعرف شنو. Okay، حطيت هذا الفراش هنا، اعتقد على ما اعتقد احتاج فراش ثاني حتى يصير شكله احلى. خليني اجيب ال wool اللي جبته، خلي سويته منه. هذا ال wool وينه؟ هذا ال wool، واحتاج خشب، خشب. Okay، موجود خشب، ما يحتاج. راح اخلي الخشب بهذا الشكل، 3 2 1، خلي خشب. Okay، خلي wool، wool. Okay، صار عندنا bed. راح اخلي ال bed الثاني بصفه حتى يصير ابو نفرين. Okay، هسه حلو وتمام، والله كلش حلو. بعدين راح ارتبه واسوي له هيك اشياء وحركات. Okay، عندنا شيء لازم نغير مكانه او لا؟ والله ما ادري. Okay، انا بالي انه هذا هنا اسوي شباكين هنا احسن. Okay، هذا كله اللي راح انظفه ان شاء الله، يعني اخلي غير شيء، يعني انا راح اشيل هذا ال dirt كله، وهذا من هنا يا شباب راح اشيل هذني هسه، وراح اغير اماكنهن واخلي اثنين بهذه المنطقة. راح اخلي يا شباب، راح اخلي شباكين بهذه المنطقة، واحد هناك، واحد هناك، تمام. حتى okay، تمام، ابني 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 ابني. Okay، تمام، هسه حلو، هنا صار عندنا هذا الشكل. راح نبدي نسوي هيجي. Okay، نسويها ب crafting table. تعال بعدين اشيلك. Okay، راح اسويها بهذه المنطقة. Okay، تمام. صحيح المنظر انا راح اشيل يا شباب، لان والله حيل حيل تعبت وما ظل عندي مجال. قلت لازم اصور هسه، هاي جاي اصور تقريبا الساعة بال 12 بالليل، لا لا، بساعة بال10 هسه، ساعة بال10. فهواي تعبت الصراحة يعني، فقلت لازم هسه اصور ولازم امنتج وارندر، وباكر ارفع ان شاء الله، لان باكر السبت، ان شاء الله ينزل السبت ان شاء الله. اذا ما نزل السبت ينزل بيوم اللي وراه. Okay، عندي غلط على ما اعتقد هنا. Okay، خلي واحدة هنا. Okay، عندنا زجاج على ما اوه، غلط اذا مرة. Okay، جاي اكسر الزجاج اني، فهذا الشي غلط. Okay، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. Okay، راح اسوي بعد وحدة هنا، تمام. واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، تمام. تشيل واحدة منها، تشيل واحدة منها، يصير عندك شباك جميل. تمام. Okay، جمعت، سويت زجاج هواي لان اكو يمي المكان اللي يجيب الحبشكلات. Okay، لا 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 لا، shit، هذا كل الزجاج اللي كان عندي. Okay شباب، كملنا ذني، صار شي كلش حلو. وهسه نطلع شو نسوي؟ Okay، تمام. شنو كان ببالي ايضا اني اسويه؟ راح اسوي هنا مثل المدخل للبيت. Okay، راح احتاج ال fence، لازم اروح اسوي fence. Okay، ال crafting table خليتها مالتي، راح اخليها هنا. Okay يا شباب، بس اسوي line. Okay، 39 وحدة، كافي كافي كلش كافي 39. راح احتاج احرد هذني الاماكن. وقولوا لي يا شباب انه تردون بالفيديو. اخلي موسيقى لو لا؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. اي صحيح، اخلي موسيقى او لا؟ يعني كتبوا لي. okay، ما اعرف، اكو ناس تحب الموسيقى واكو ناس ما تحب الموسيقى، ما اعرف ليش. okay، مو مشكلتنا هذا اليوم. okay ناس، سوينا هذا الشيء يا شباب. يا شباب، راح اشيل هذا الشيء الحلو. okay، عندنا iron، iron، shovel iron. تمام. قوي سريع. okay، شيل هذا بهذا الشكل. okay، ايش راح اخلي؟ اني ببالي فكرة حلوة انه اخلي هذا بهذا الشكل. طيب شو، ثواني، هسه راح تفتهمون عليه. راح اخلي وحدة هيك، وحدة هيك، وحدة هيك، وحدة هيك. wow، لا، هذا غلط. okay، وحدة هيك، وحدة هيك، وحدة هيك، وحدة هيك، وحدة هيك. او يا اخي، ليش بالمقلوب؟ okay، وحدة، oh shit. okay، شيلهن. راح اخلي هذا بهذا الشكل، نوبة نوبة، هيك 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 وهيك. والله عليك يا كاسبر، والله المدخل خرافي. okay، راح اشيل هذني ايضا. okay، راح اشيل هذني ايضا. okay، تمام. okay. تمام، هسه تمام. نحن ما يحتاج، هنا راح يساعدن. ايش راح اسوي؟ راح اخلي بلوكة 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 بلوكة، oh shit، بلوكة وهاي بلوكة. okay، راح اخلي بلوكة من هذا، بس يكفينا، يكون يكفينا، يكون يكفينا، يكون يكفينا، يا رب بس يكون يكفينا. okay، oh shit. okay، شو خليت؟ okay، بهذا الشكل تمام. والله يصير عندنا شيء خرافي شباب. okay، اعتقد على ما اعتقد راح يكفي على اخر حبة، والله كفى عندنا. okay، مو مشكلة، احترامي كيف. راح نروح للغابة، راح ناخذ. okay تمام، هذا حلقة يا شباب، حلقة بناء. جمعنا بالحلقات اللي بقية هواي، جمعنا هواي، جمعنا اشياء الصراحة. okay، والله صرت جوعان يا شباب. okay يا شباب، هذا البيت اللي سويناه، هذا سويته لطابق ثاني، بس طابق ثاني ما راح اسويه هسه، راح اسويه بعدين، واكثر مرة قلت لكم هذا الحكي. okay، راح اسوي فد شي حلو هنا، راح اسوي هنا. Okay، احتاج لهذا الشيء اللي هسه راح اسويه قدامكم. Oh shit. okay، يحتاج لهذا الشيء يا شباب. ثواني. okay، اعتقد هذا الشكل. Okay، بعد احتاج بعد، احتاج اكثر. Okay، 16 كافية. هذا شو يسمونه، هذا ال oak wood stairs، ال stairs اللي هن المدارج. Okay تمام، اخلي هذا بهذا الشكل. صار عندنا شيء حلو، يعني حلو حتى شلون تصير القعدة وهيك بهذا الشكل. Okay، اخلي هذا هنا هنا هنا. Okay، لا، هذا ما يصير هنا. Okay، اعتقد على ما اعتقد اذا عندي خشب، okay اذا عندي خشب زايد راح اسوي كل البيت بهذا الشكل. بس انا خلي اشوف الشكل مالته شلون راح يصير. ما جاي يقعد، ما اعرف ليش. Oh shit. Okay، المهم هذه الفكرة انه افتهمتوه انه يصير بهذا الشكل يعني، بس يكون يقعد. Okay، ليش ما جاي يقعد يعني بالنص؟ ليش مثل الزاوية؟ والله ما يدوخني صراحة. Okay، راح اشيل هنا هسه، بس اشوف عندي بعد لو لا خشب زايد حتى اسوي هنا او لا. Okay، لا، اغسل هنا. Okay، والله ما عندي خشب يا شباب، فاذا اسوي هنا راح تصير الحلقة كلش طويلة، فاعتقد هنا راح انهي الحلقة. بس اخلي هذني هنا بهذا الشكل. تتعبون حلقات طويلة يعني، شو اسوي لكم؟ Okay تمام. Okay، شيل هذني الاثنين، حلوات حلوات، تمام، nice. شيل شيل. Okay، والله بيت كلش حلو صراحة، كلش اني صراحة انا عجبني. اكتبوا لي رايكم بالتعليقات، هل عجبكم البيت ولا لا؟ اكيد يعجبكم، شلون ما يعجبكم، هذا من تصميمي وبنائي. Okay، هذه الحظيرة اللي بنيناها. ف راح انهي الحلقة من وين؟ من وين؟ من وين؟ من داخل البيت يا شباب، او من خارج البيت. واحب اقول لكم okay شباب، لين وصلت الحلقه، اتمنى الحلقة عجبتكم، واذا عجبتكم لا تنسى تنزل وتفجر ابو المقطع like دعما لسلسلة single player كاسبر كرافت، كلكم تحبوها صراحه، فقلت انزل عليها اليوم، يعني يوميا انزل عليها ان شاء الله، احاول يوميا، احاول يوميا. فلين وصلت المقطع، اتمنى عجبكم الفيديو، peace out، مع السلامه.